ሰላም أمل العالم زلهم كبراتوات سلام እግዚአብሔር مساخم يخون نايلوم معانت مدبين بار كتفتو تسفى عند عقبركو قدمنا عبالي كن اتم حادش دازلهم لايك سابسكرايب كومنت عقبركم نزمع عالتاوي حيزيز مزق فيديوتات تخافلتي كتكونوا بخبر عدمكم اتم مسايت أنحهم كا كم قدمكم اتبابعكم يفليني ازي فيديو بلايك جمرو نايلوم معانتي يزلكم ميس يزلهم بار نعود عامت نايداق ما يتنسأي يزلكم ميس يزلهم روحس أود عامت يكبرلنا كامزنا عامتا بسلام بيت عنان يعورنا إجزابير أملاخ بار أم إتوي كامزرا أخمو بهلاوي أبز خبر بعلنا أبز رزين بعلنا بهلاو تحولي أمسح كتكول لما أنت مالتي كبرات واتي كامزات رئواز اللهم بالتعمي صبغت زخنت تحلة تولهم كي جهلا عين تحلهم مزاء صبغت صابي سليم صافي كم زتري وازل لهم أبصح لزتخشلت تحني نتحنون بتعامي صوري زخنت تحنيو نأول عمت فاس قامت إني كورات واتي سفلا لا سخن لا تبهيلو أنا بتعامي صوري تعنها ركب كلهم نتحلة راين دي زبهجو سلازي كم تري وازل لهم روح بس أود عامات يقبرلنا إجزابير أملاخ نخلاتنا نتم زلنا أبيت مامي قنا فرح أزجابير زلنا وكيلنا أبيتو ينبرلنا نتم زموتو من قصة سماي نزلنا ها المنت عنا نزعرقو زو خدنا اللوم نستميز عنقر زي تمرعوي زي مرعو اللوم ولاد زي رخبة ولاد زي رخبة الكوتا اتسناي إجزابير أملاخ يمو سناي زبله إجزابير أملاخ نخلاتنا يهابنا كم زاتري إوازو لهم لما أنتي بالطعمي كبرني إجزابير يخون كم تخل جزيز بلكم هاي لنا هاتنا زي كونسي إجزابير كاو عامت عقيرو كي حاممنا كي نتأمون كي تأمنا كي نعرقون كي عرقنا كاو عامت عقيرو بإجزابير سبونت ملعت زغودلنا زيبلنا نحنا جن قربت الله سنف نبرينا مالتيو زغابير كل سنة إذا جبرنا سي نجزابير كأن إحنا قربت الله جزيه نبرئنا مو بقى زغابير أملا كمتي بجات سئلو نعنا بجانزب زي كوانس به وزجزنا فقرو حديرناها كن كيد يحجزنا مالتيو كبرات حواتي لو ما أنتي كم زاتري إيواز لهم تمالي دحان كبرات حواتي زنجرا وعيتي سنكت عبيلة مسودة أخو بتعمي تسالي ايو ناي جزا صراح تعم بقى كبيدني أو أخلخو برخاي بقى خيرا لني كتما خيدنا تزاويرنا تدايرنا تراي جزا نصبحي تعود عبد كم زبلوكم بتعمي بدو رأي كل ريد ولا واحد من كي ترفي غريبة يزعدر قنت مالك بديلني ولا عارب خمان يزلكم ما يمسخم بيدن يرني إجن أيدنو قرب تسألالي إني كبير نمبر تسألي إنه نايكون نديو بحافشة كبرات حواتي لما أنت جن كبرني زاوي هيري هون أنت أملاح واي أنا بك أنت يمو دش نابلك أو دام تزيع عليه أو دام تكوين زي سمعني لما أنت بدي بلس فخوس كوسيلن بقى ذات صحلي كبر ربي له بتعم خأسليتني بتعم مالتي إذا صحلي جير سريحة سجاي باساسيلم كم ستري وزل لهم مالتيوم دوره قادحان أي صراحة خواني بزنبرنا عربينه يمالت بعربي سريحه إذا عزمتي بس السلاب بله ما رأس وانا نادر دحري تتحلون خريبكمي تتحلون مسبال عخا نافتي ما رأس عزمت غير كافت فتبلك أخا تبولعو مالتيو قرصو بنيكا مباشاي سرح خوني تسخونت كيك سريح اللهو يزالكم كماتيه السنسرح حابيلو ود عبيلو كبرات واتي بالطعمي كبر نفات آريخون مالتي كم تبدو الرخب دي لنزنا ورس لو مبقى صبق فوخي سني ولكم كم زاتري إواز اللهم دمق مق زبالت صبقت الزخانت ناي مسح بروغرامنا بدحريقون ناي بنا بروغرامنا كله
ውድድድ ኣቢለ ብንጉሄ ማለት እዩ ክብራት ኣሕዋተይ እዚ ከዓ ናይ መን ሓይሊ እዩ ናይ ፈጣሪ ሓይሊ ከም ትስኻ ብህግ ኢልካ ተብሎሞ እግዚአብሔር ከዓ ሓይሊ ህብ የብለካ ማለት እዩ ከምዚ ትርእይዎ ዘለኹም ጥሕለና ኣውዲቕና ወዲእና ብዙሓት ኣሕዋት ጻሕሊ ኣበይ ገዚእኽዮ ገለ እንዳበልክን ተሓታን ኢኹም መብዛሕትኡ ናተይ እዚ ጻሕሊ ካብ ኤርትራ ዝመፀ ገሊኡ ሒዘዮ ዝመጻኹ ነዊሕ ዓመት ዝገበረ ገሊኡ ከዓ ኣምዳ ሓበሻ ኣለ እዩ ጻሕሊ ክዛወር ከለኹ ኣየብልኔ ይርኤ ማለት እዩ ኣምዳ ሓበሻታት ክትገዝኦ ትኽእል ኢኻ እንዳ ሓበሻ ድኳን ኣለክኒ እምበኣር እግዚአብሔር ኣምላኽ ኣብ መግብና ዘይኮነስ ኣብ ኩሉ በቃ እግዚአብሔር ዝሓለፎ እግዚአብሔር ዝባረኾ የሃበና ብሓንሳብ ኬና እዚያ ባህላዊ ጥሕሎ ንስራሕያ ንምስሓያ ማለት እየ ሶሪ ተሰሪሓ ተወዲኣ እንታይ ክወፆ ገለ ዓይነት ዝኾነ ኣባኹም ከይበፅሕ ባዕለይ እንዴ ካብ ሚእቲ ዝቦ ላይክ ዝቦ ንስኹም ትቕብል ኣቢልኩም ከዓ ከምኡ ማለት እዩ ስለዚ ክቡራት ኣሕዋተይ እዚኣ ስልጆ ከዓ እዚኣ ታእሽሙ እዛ ናይ ማእኸላ ዘላ ፅራይ ስዋ ከዓ መንቀደም በሉ ሰላም ሓፍትና ኣርኢና ትብላ ኢኹን ብዙሓት ማለት እዩ እዚ ናይ ጥሕሎ ኣሰራርሓ ከመይ ጌርካ ትወቅዖ ብዙሑል ማይ እናገበርካ ተጠንቂቕካ ካብ ፀብሑ ካብዚ ናይ ታእሽሙ ዘሎ ስልጀ ዝበሃል ክቡራት ኣሕዋተይ ተዳጠፈአንላታ ማእኸላ ዘላ ንሱም ድሓን ስማ ስልጀ ካልእ እንድዩ ፀይቀያ እንድየ ዘለኹ ዝኣፈየላ ግን ሕጂ ተሰዊራትኒ እሱ ኩሉ ኮምፕሊት ዝሰራሕኽዎ ኣለ እዩ ቪድዮ ልመዓንቲ ግን እዚ ናይ ጥሕሎ ኣይሰራሕኽዎን ማለት እዩ ክቡራት ኣሕዋተይ እዛ መረቕ ዝረኣኹማ እዛ ጥሕለና ብልዕሊ ኣቢልና ብስነ ስርዓት ከምቲ ባህልና ከምቲ ሃይማኖትና ተባራሪኽና ኣነ ኸማን ከምዚ ቪድዮ ገለ ስለ ዝገብሮ ሕጂ በልየ ጥዕሜዮ ዘለኹ እምበር ብስነ ስርዓት ጌርና ኢና ክንባረኽ ማለት እዩ በዚ ሜስና በዚ ስዋና ጌርና ተባሪኽና ከዓ ክንምስሖ ኢና ማለት እዩ ስለዚ ክቡራት ኣሕዋተይ ናይ ኣውደ ዓመት ማዕረኽ እንደ ደቂ ኣንስትዮ ገፋሕፋሕ ይብለና ይርዳእና እዩ ስለዚ ካሜራ ቪድዮ ተወሲኽዎ ከዓ ትስርሑ ብርትዕ ዝበለ ስለ ዝኾነ ላይክ ምግባር ኣይትረስዑ ኢኹም ዘምሕዋተይ ፅቡቕ ዝበልክዎ ቪድዮ ሂዘልኩም ከዓ ክመፅእ ኣብ ቀፃሊ ንሎማዓንቲ ብዚ ከኣኽለኒ እዩ ጀሚረ ክሳብ ዝውድእ ዝተኸታተልኩምኒ ካብ ልቤ ዘመስግነኩም ብኻልእ ትሕዝቶ ክሳብ ዝምለሰኩም ሰላምን ጥዕናን ኣብ በብ ዘለኹም ሞ ሰሰና እዩ